دازت سيمانه على اختفاء مقرمشه سلطع. بسيط كان هو الوحيد اللي ما عرف والو. كالعادة مشى للمطعم مع 3 ديال الصباح وهو كيحس بواحد الجوع غريب، ماشي جوع ديال سلطع برجر، ولكن جوع كياكل ليه في الذات ديالو. ملي وصل ما لقاش المطعم اللي كيعرف، لقى بلاصتو واحد التجمع ديال واحد المادة كحلة لازجه كتشبه للزفت، طالعه منها واحد الريحة ديال الحوت الميت. سبونج بوب بسيط عيط بواحد الصوت كيبقى يترعد، ولكن الجواب كان غير صدى ديال واحد الضحكة مكتومة جاية من تحت الارض. بسيط لقى واحد الصندوق ديال الخشب قديم طالع من ديك المادة الكحله، ملي حلو لقى فيه واحد الصورة قديمة لمستر سلطع مع هذاك الزبون الهيكل العظمي، كانت مكتوبة تحتها العقد كيتجدد كل 100 عام، روح الشيف المقابل للصرف الابدي. فجاة الارض بدات كتهز، ساندي جات كتجري ببدله الغطس ديالها ولكن وجهها كان صفر. بسيط هرب. هاد البلاصة ولات بوابه لعالم الارواح المنسيه. مستر سلطع ما باعش غير سبونج بوب، باع قاع الهامور كاملة. من وسط ديك المادة الكحله خرج واحد الشكل كيشبه لسبونج بوب، ولكن ما كانش سبونج بوب اللي كنعرفو، كان واحد الشفاف وعينيه عبارة على واحد الثقوب كحلة كيقطر منها واحد السائل اسود. كان هز في يده واحد المقله مصديه ومهروسه. نطق سبونج بوب بواحد الصوت كيشبه واحد الصوت ديال الرعد، ولكن شنو قال؟ بسيط علاش تعطلتي؟ الزبون باغي يذوق نجم البحر المشوي. مستر سلطع قال لنا باللي انت هو التحلية فابور. بسيط وساندي شافوا شفيق خارج من وراهم، ولكن كان كيتمشى بحال ماريونيت، خيوط غليظة نازله من السماء وكتحكم في الحركات ديالو. المطعم كامل بدا كيتجمع ويبتلع في حفره غارقة، والضحكه ديال سبونج بوب بدات كتجهاد وتجهاد حتى ولات كتفرقع الودنين. في الصباح ما لقاو والو، لا مطعم لا سبونج بوب لا بسيط. لقى شمشون غير واحد 10 سنتيم مصديه طايحة في الرملة، وملي هزها سمع واحد الصوت ديال مستر سلطع كيوشوش ليه في الودن ديالو: دور عليك يا منافسي الجديد.